المرة دي بقى هقول لكم مساء الخير وتعالوا نعمل احلى كوكيز وفي نفس الوقت بكل اسراره. يلا بقى اعملوا شير ولايك وسبسكرايب للقناة، وهوريه لكم كمان من جوه. وتعالوا اوريكم بقى الطريقة والوصفة. بصوا، اول حاجة انا مش نستخدمها العجين، بس مش لازم نستخدم العجين، هو اصلي هكتبها لكم بس هقولها لكم. اول حاجة عندنا كوباية من الزبدة السايلة، عليها كوباية ونص من السكر لو انتوا بتحبوه مسكر، لكن لو عايزين خفيف شوية هتبتدوا ان انتوا تحطوها كوباية واحدة بس من السكر. بعد كده حطيت رشة فانيليا عشان طبعا هنحط بيض، بس هوريكم بقى دلوقتي. وعندنا كمان بيضتين، يعني يفضل من درجة حرارة الغرفة عشان الزبدة ما تمسكش نفسها، بس يعني ده كان في المتوسط يعني. وعندنا، انا بحب قوي احط عليه معلقتين من العسل الاسود. ليه؟ عشان يديه المضغه اللي هي الحلوه. لو مش حابين كده ممكن تشيلوها، يعني العسل الاسود اختياري. المقادير كلها هكتبها لكم في صندوق الوصف. رشه الملح والدقيق عندنا، هحط 3 كوبايات من الدقيق. بس عايزه اوريكم حاجه واختلافات شويه. انا الاول حطيت كوبايتين، معاهم طبعا معلقه صغيره من البيكنج باودر، واقلب وهوريكم بقى القوام المختلف عشان تطلعوا الكوكيز على حسب ما انتوا بتحبوه. طيب، القوام ده هتلاقوه سايل شويه. القوام ده ممكن احط عليه كمان نص كوبايه من الدقيق. طيب ده لو ايه ده، لو انا عايزه الكوكيز يطلع اللي هو بيبقى مفروش، تحس ان هو فارد نفسه قوي كده ورفيع قوي، يبقى ساعتها هحط كوبايتين ونص من الدقيق. وهوريكم القوام ده اللي هو بتعملوه كسكوب، بتعملوه ببتاعة الايس كريم كده وتحطوه في الصينية، اللي هو القوام ده تحط في التلاجة شوية وتقدروا تعملوه، ده هيفرش معاكم. لكن انا زودت كمان نص كوباية عشان اوريكم بقى القوام اللي هيطلع عليه. يمسك نفسه شوية، يبقى بالقوام ده. انا بحب القوام ده عشان يبقى الى حد ما ماسك نفسه شوية. حط بقى الحاجة الأساسية في الكوكيز اللي هو الشوكليت شيبس. أنا بحط تقريبا بمقدار كوباية تقريبا. طبعا بنوتي جنبي أول مرة تشوفوها. ونقلب طبعا زي ما قلت لكم، مش محتاجه عجان، هو ممكن بايديكم بتعملوه، بس انا حبيت عشان اوريه لكم بتفاصيله. هوريكم بقى القوام اللي انا عايزه اوصله ليكم. بصوا، ده القوام اللي هيطلع الكوكي زي ما هوريتها لكم في الاول. نبتدي بقى نلم كل الدنيا كده، وبعدين تعالوا اوريكم بقى 3 نكهات مختلفه. والنكهه اللي انا بعشقها هوريها لكم، احلى كوكيز تاكلوه بالنكهه اللي انا هقولها لكم دلوقتي. طيب انا قسمته ليه 3 حاجات. طبعا احنا عندنا اللي بالفانيليا اللي احنا مجهزينه، وهقسم على جزئين كمان، اللي هو احط فيه القرفه، جزء احط فيه قرفه وجزء احط فيه كاكاو خام. تمام، ده القوام بعد ما ارتاحت شويه، يعني ارتاحت العجينه تقريبا 5 دقايق. ده القوام اللي بقول لكم عليه، اللي هو تشكلوه بايديكم. قللت نص كوبايه من الدقيق، يبقى هنعمله بالايس كريم بتاعت الايس كريم ونحطه على الصواني، وده اللي هيفرش، لكن ده هيمسك نفسه. طيب انا بحط على طول القرفة على الجزء اللي انا عاملاه، والكاكاو الخام على الجزء التاني، وبعجنه لحد ما يبدأ ان هو يبقى بالشكل ده. الكاكاو برضو بالشكل ده، بس الافضل يعني لو هتعملوه كله شوكولاتة من الاول، تقللوا شوية من الدقيق وتحطوا الكاكاو عشان يطلع مش متماسك قوي. عشان انا هوريها لكم في الاخر ان في حاجات فردت فيه والكاكاو ما فردش. ليه؟ لان طبعا الافضل لو بعمله من الاساس ان هو يكون القوام بتاعه ان انا مقلله اصلا من الدقيق عشان احط الكاكاو الخام اللي هو اصلا تقريبا بيمسك زي الدقيق بس. وابتدي بقى اللحظه الحاسمه، جبت اكبر صينيه عندي ودخلتها، عملت شكلتها ودخلتها الفرن. نبتدي نعمله. هو تقريبا بياخد على 180 درجة حرارة، وبياخد تقريبا تلت ساعة. اشوفه من تحت زي ما وريته لكم، يبقى خد وش ويبقى من فوق طري. اوريه لكم دلوقتي. من تحت اهو خد لون، عايزه اقول لكم كانت سخنه جدا، ومن فوق طري خفيف قوي. ده لو عايزينه ان هو يبقى بسكوت طري شويه، يعني بتمضغوه في مضغ. لكن لو عايزين ان هو يبقى ناشف هتستنوا عليه شويه كمان لحد ما ينشف من فوق، ساعتها يطلع ايه، ناشف. بس كده، اشوفكم على خير ويا رب الفيديو يكون عجبكم. باي باي.